ملابس المرأة تحكي تربية أبيها وغيرة أخيها ورجولة زوجها. لذلك قالوا لمريم لما أتت بعيسى عليه السلام من غير زوج: يا أخت هارون، ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغية. ذكروها بأبيها وأمها وأخيها، ففي صلاح هؤلاء صلاح المرأة، وفي فساد هؤلاء فسادها. فإذا فسدت أخلاق المرأة وملابسها، فتيقن أن أباها وأخاها وزوجها ديوث. وقد ورد في الحديث أن الديوث لا يدخل الجنة. ولما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الديوث فقال: الذي خبث في أهله